يا جماعة هي مو طالبة عريس، هي طالبة إعادة تدوير الشباب. هي عم بتدور على حب واهتمام، وهو عم بدور على رقم السري تبع الويفاي. وغالبا الشباب بالعشرينات الرقم السري تبعهم 1 2 3 4. خلونا نشوف هالامرأة اللي عمرها 55 سنة عم بتدور على عريس بالعشرينات. اللهم احسن حالنا يا رب العالمين. خلونا نشوف الفيديو واعطونا رأيكم. طلبي دقيت لكم، أنا بدي عريس بالعشرينات مشان يعوضني على سنيني مر علي، وأنا مطلقة من 20 سنة وما عندي أولاد. طيب. وعندي الحمد لله، وأنا بسعده وبعيشه عيشة ملوك بإذن الله، بس إنه يكون معي، إنه يحبني، ما يكون معي إنه عم يغشني. إذا عم يغشني ولا على طمع، أنا هون لا بتركه. ليش لحتى يدخل على طمع؟ شو عندك انت؟ يعني أول شيء أنا بالعمر كبيرة، عمري 55 سنة، وأنا حبيت يعني عوض إنه هالسنين مر علي، أنا هيك حبيت. شو بتقدمي له؟ شو بتقدمي له؟ شو عندك تقدمي له يا؟ عندي فيلا. شو كمان؟ عندي كل شيء، كل شيء عندي، فيلا وعندي أملاك وعندي كل شيء الحمد لله. انت عندك أولاد؟ لا ما عندي. طيب اتطلقتي من زمان؟ طلقت من زمان، من 20. ليش ما رديتي تزوجتي؟ ايه لا ما عجبني، ما عجبني حدا. ما في. لا ما في. وهلا أنا طالبة. وهلا أملاكك إلك لحالك؟ أملاكي لحالي. طيب بركي إجاكي شاب على طمع مثل ما قلتي، يعني هلا بس يعرف إنه في أملاك، في 1000 حدا حيتمنى. هلا أكيد ما راح، يعني هلا عايش معي والحمد لله، أكيد ما بكتب له، بس إذا طلع معي صادق بكتب له كل شيء أملاك له. صادق من أنو ناحية؟ إنه يكون صادق معي، مخلص معي. يعني بدك إياه يحبك؟ بدي إياه طبعا يحبني. طبعا. طيب على فرض إجاكي شاب مثلا غير جميل الصفات، أو مثلا ماله وجهه ما عنده جمال كثير، يكون صادق معي بس. ما عندك مشكلة بالجمال؟ لا لا لا، يكون صادق معي بس. أوضاعه المادية بتفرق معك بشيء؟ لا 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 لا، ما بتفرق معي الحمد لله، معي عندي. ما بدك إياه يصرف ليرة، يجيب عرس، يعمل عرس؟ لا، أنا بصرف عليه. والعرس وهي التكاليف؟ كله أنا بصرف عليه. طيب إذا هلا إذا اعتبرنا هالشاب واقف قدامك وطلعي على الكاميرا، تمام، شو بتقولي له؟ كيف رح تعيشيه؟ كيف رح يكون؟ أنا بعيشة عيشة ملوك، عندي الحمد لله فيلا، وعندي كل، أنا كل شيء يعني بعطيه كل شيء، يكون صادق معي بس. هلا هي السيارة اللي نزلتي منها سيارتك؟ إيه سيارتي الحمد لله. ما شاء الله. إيه والله ما شاء الله. يعني أنا استغربت لما تواصلت معنا يا جماعة. إيه، وشفت، قلت لنشوف شو الله بيسر، لنشوف شو حلقتها. بس لما شفتك نازلة من